في خلال فيديو النهارده هنتكلم على التحديثات بتاعت فيلم فينوم 3 واخر التسريبات اللي هي نزلت عن الفيلم، فبلاش كلام كتير ولا نخش الفيديو. في البدايه احنا عايزين نبدا بالتسريبات الموثوقه اللي هي نزلت اليومين اللي فاتوا عن الفيلم. اول حاجه اتسربت عن الفيلم هي اللوجو الرسمي بتاع الفيلم، واللوجو ده هو نزل على الموقع بتاع امازون على هيئه ميرش او على هيئه تيشيرتات وهدوم عليها التصميم بتاع اللوجو. ومن بعديها لان انه ده هو يعتبر اللوجو الرسمي بتاع الفيلم، ولكن طبعا لسه مش هيظهر دلوقتي اللوجو الاخير غير مع الاعلان الرسمي لما هم يجوا ينزلوه، لان للامانه ده يعتبر هو اللوجو يعتبر معمول كده كروكي معمول سريعا، ولو هو ده اللوجو النهائي فالصراحه هو زي الزفت. بس ارجع واقول لك ده مش اللوجو النهائي. اما بالنسبه لتاني حاجه اتسربت، فتاني حاجه اتسربت كانت هي القصه النهائيه بتاعه الفيلم، ودي اللي احنا هنتكلم عليها دلوقتي. مبدئيا كده سواء تصدق او ما تصدقش اتاكد خلاص ان احنا عندنا جوه الفيلم في ممثل هيلعب الدور بتاع بيتر باركر وهو عنده 10 سنين. هتقول لي هل بيتر باركر ده هو توم هولاند او اي ممثل تاني من اللي احنا عارفينهم؟ هقول لك المفروض لحد دلوقتي لا. وبيتر باركر المفروض اللي هو موجود في العالم بتاع فينوم توم هاردي يعتبر هو ممثل رابع. بس في كلام كده بسيط سمعته على ان احتمال ان شركة سوني تخلي انه في نسخة فاريانت من توم هولاند تبقى موجودة عندها. يعني بمعنى ابسط هيبقى عندك الممثل توم هولاند بيصور مثلا فيلم سبايدر مان 4 بتاع عالم الام سي يو، هيكون وقتها فيه هو بيتر باركر بتاع كون 616. في نفس الوقت هتبقى فيه نسخة مشابهة للنسخة بتاعت كون 616، ولكن النسخة دي في عالم سوني. يعني الممثل هيصور كذا فيلم في نفس الوقت، ولكن في خلال كل فيلم هيطلع بشخصية معينة. وطبعا حاجة زي كده اذا كانت شركة سوني هتعملها فده هيحصل زي ما انا ما سبق واتكلمت عليه قبل كده، وهيودينا في النهاية على اننا هنشوف انه في نسخة منهم هتكون هي كلون سبايدر مان، او بلاش ان احنا نقول كلون سبايدر مان ولكن ممكن نقول سكارلت سبايدر، والنظرية دي سبق واتكلمت عليها قبل كده فمش عايزين ان احنا نخش فيها تاني. بس المهم تعالى دلوقتي نكمل القصة. اتذكر بالنسبة للقصة بتاعت الفيلم ان احنا هنشوف خلالها فينوم بيعرف ايدي بروك عن طريق العقل بتاع السيمبيوت اللي هو متعدد الابعاد ان في شخص اسمه بيتر باركر مقدر ليه ان هو يموت كل السيمبيوتس، وده مش خلال الكون بتاعه بس ولكن في خلال كل المالتيفيرس. وفي نفس اللحظه دي هيتم التلميح على موت فينوم في العالم بتاع سبايدر مان توبي ماجواير في احداث فيلم سبايدر مان 3. ولما فينوم هيقنع ايدي بروك انه سبايدر مان او بيتر باركر كده كده هو يموتهم، هيقنعه وقتها ان هو لازم يطارد بيتر باركر في العالم بتاعه عشان يقدر يغير المستقبل والاتنين ما يموتوش. ولكن المشكله هنا زي ما اتذكر ان هما لما بيروحوا عشان يدوروا على بيتر باركر بتاع العالم بتاعهم، ولما فعلا بيلاقوه بيكتشفوا ان هو طفل عنده 10 سنين. بس اللي بيحصل ان هما مش بيسكتوا ولكن كمان بيخطفوه وبيمشوا. وبنشوف ان ايدي بروك بيبقى عمال بيفكر شويه مع فينوم ايه اللي هو هيعمله للشخصيه دي بتاعت بيتر باركر، لان هو يعتبر دلوقتي هو طفل ولا هو سبايدر مان ولا عنده قوه ولا اي حاجه. فاللي بيحصل انه فينوم بيقترح عليه ان هو يعرضه لشويه عناكب بحيث ان هو يخليه يكون سبايدر مان في اسرع وقت ممكن، لان وقتها هيكون الفيلنز بتوع الفيلم بيحاولوا ان هم يجروا وراهم عشان يموتوهم، ودول اللي احنا هنتكلم عليهم بعد شويه. ولكن الفكره هنا لما هم بيعرضوا له شويه عناكب هو مش بيتحول لسبايدر مان، بل بالعكس هو بيتقرص منهم وبعد كده بيمرض. وبعديها على طول بنشوف انه ايدي بروك بياخده وبيروحوا على مستشفى، وبيتظاهر هناك ان هو ابوه. وبيبقى بعدها في كلام بين ايدي بروك وبين فينوم، مختصر الكلام ده كله ان هو ايدي بروك قلقان من ظهور السيمبيوت الجديد في المدينه. وبالنسبه للسيمبيوت الجديد فالسيمبيوت ده هو شخصيه توكسين اللي هي اتقدمت في خلال الجزء الثاني، واللي هيوضح برضه في خلال الكلام بتاعهم ان هو يعتبر ابن كارنيج. وهيوضح برضه ان هو جوه الاحداث بتاعه الفيلم هو هدفه ان هو يموت كل السيمبيوتس، وكمان برضه فوقيهم شخصيه بيتر باركر اللي هو عنده 10 سنين، وده لانه برضه هو عارف انه بيتر باركر او سبايدر مان مقدر ليه برضه ان هو يموتهم كلهم. وجوه احداث الفيلم ده بيخلي انه توكسين يجمع فريق من السيمبيوتس، ومن ضمن الفريق ده هيبقى السيمبيوت بتاع سكريم اللي ظهر في خلال الجزء الاول، واللي هتلعب الدور بتاعه الممثله جونو تيمبل. وزي ما اتذكر برضه ان هو جوه الاحداث بتاعه الفيلم هنشوف ان الممثله بتلعب دور شخصيه جديده في الحياه بتاعت ايدي بروك، اللي هي ممكن نقول عليها حبيبته الجديده بعد ان اللي هي سابته في خلال الجزء الثاني. والسيمبيوت الثاني اللي اتذكر اسمه برضه هو سيمبيوت باسم لاشر، وشويه وهنتكلم برضه عن شويه تفاصيل بتخصه. وبالنسبه للفريق بتاع السيمبيوت اللي توكسين هيجمعه بحيث ان هو يحتل مدينه سان فرانسيسكو، اول ما السيمبيوتس او الفريق ده ما هيتعمل هنلاقي انه في فريق مضاد ليه اتعمل برضه ولكن فريق عسكري، والفريق ده هيكون بقياده الجنرال اورويل تايلور، وهيكون الفريق ده باسم جوري او هيئه المحلفين. والسبب هنا اللي هيخلي الفريق ده ان هو يتجمع طبعا عشان يحاول ان هو يقضي على السيمبيوتس كلهم، ولكن الهدف الاساسي الاكتر عشان هو المفروض انه الجنرال ده ابنه مات في الاحداث بتاعه الجزء الثاني، واللي هو فينوم ليتزر بي كارنيج. وهيوضح برضه من خلال الكلام بتاعه انه هو ابنه مات على ايد كارنيج مش ايد فينوم. طبعا في حاله ان انت قريت الكوميكس فانت اكيد متاكد مليون في الميه على ان ابن الجنرال اورويل تايلور هو مات على ايد فينوم ولكن مش ايد كارنيج. ولكن الفكره هنا ان هم انعكسوا الادوار بحيث يكون في
تسلسل للاحداث، وبحيث برضه ده توقع مني ان هم يخلوا فينوم ان هو يساعدهم، لان في الكوميكس الاصليه المفروض سبايدر مان هو اللي كان بيساعد الفريق العسكري دوت. وطبعا لحد دلوقتي طالما مفيش سبايدر مان ظهر فكده هم هيخلوا فينوم هو اللي ياخد الدور بتاعه. اما بالنسبه للفيلن الرئيسي بتاع الفيلم فزي ما اتذكر المفروض هيكون هو المحقق باتريك موليجان او السيمبيوت بتاع توكسين، ولكن زي ما قلت لك من شويه في برضه اخبار تانية بتاكد على ان الفيلن الاساسي هيكون هو السيمبيوت بتاع لاشر. الكلام ده يعتبر هو مش جاي من فراغ، لان بالفعل شركه سوني هي اللي اكدت الكلام ده بنفسها، لان اللي حصل بكل بساطه ان شركه سوني بعتت ميرش او هدوم للناس اللي كانت شغاله على الفيلم، ولكن اللي احنا لاحظناه ان هي اللوجوهات اللي موجوده قدامنا هي باللون الاخضر. بجانب كده طبعا احنا عندنا الكاب هو موجود عليه الشكل بتاع فينوم، ولكن معمول عليه خربشه باللون الاخضر برضه. ولو انت جيت عشان تبص من ناحيه الكوميكس مين هو السيمبيوت اللي لونه اخضر، مفيش غير شخصيه لاشر. بالنسبه للشخصيه دي او السيمبيوت ده من ناحيه الكوميكس فهو اتخلق او تم انتاجه من مؤسسه لايف فاونديشن، واللي هي ظهرت في خلال الجزء الاول من افلام فينوم، وده في خلال الفتره اللي ايدي بروك كان فيها منفصل عن السيمبيوت بتاع فينوم. بالنسبه لاول مضيف او اول شخص هو جرب السيمبيوت ده فهو كان حارس الامن بتاع منظمه لايف فاونديشن واللي كان باسم ريمون هرنانديز. ولكن بشكل عام لو انت عايز تتكلم على اول مضيف يعتبر هو بالفعل ارتبط بالسيمبيوت فالمضيف ده كان في الكوميكس عباره عن كلب. والفكره برضو ان انت عندك ساعه وقت تصوير فيلم فينوم 3 او فينوم ذا لاست دانس، الفكره ان انت عندك ايدي بروك او الممثل نفسه توم هاردي كان متصور برضو جنب صوره كلب. فاللي انت تفهمه دلوقتي بعد ما تربط الاحداث دي مع بعض انه كده توم هاردي كان بيلمح على الفيلم بتاع الفيلم من ساعه تصوير الفيلم من البدايه اصلا. وزي ما قلت لكم قبل كده الصوره دي ما اعتقدش ان هي محطوطه كده بالصدفه، وده يعتبر اللي احنا اتاكدنا منه دلوقتي. اما بالنسبه بقى لبقيه التسريبات التانية فتعتبر برضو هي شويه تسريبات حلوه. يعني من ضمن التسريبات دي في تسريب هنا بياكد ان هو الجزء الثالث من افلام فينوم اللي هو ذا لاست دانس شركه سوني هتيجي تنزله على هيئه ار ريتد، مش هتنزله بالتصنيف القديم اللي انت كنت بتتفرج عليه قبل كده وكنت بتلاقيه ان هو كوميدي. ده من ناحيه ان هم ولا كانوا بيحطوا فيه دم ولا كانوا بيحطوا فيه مشاهد اكشن كويسه تليق بالشخصيه. وتذكر برضو ان مده الفيلم دلوقتي الحاليه هي ساعتين 35 دقيقه. وتذكر برضو من تسريب موثوق على ان الاعلان الاول بتاع الفيلم هينزل في خلال شهر 6 او شهر يونيو. وطبعا اتذكر برضو الخبر اللي انا اتكلمت عليه من حوالي سنه تقريبا، والخبر ده هو اللي بيقول انه فيلم فينوم 3 او فينوم ذا لاست دانس هو اخر افلام فينوم في عالم سوني، وبعديه توم هاردي مش هيلعب الدور بتاع فينوم تاني غير في خلال افلام تانية تخص عالم مارفل. وده لان الشخصيه بتاعت فينوم المفروض ان هي هتنتقل لعالم الام سي يو خلال الاعمال الجايه، او تحديدا على حسب شويه تسريبات برضو نزلت اليومين اللي فاتوا احتمال هيظهر في خلال فيلم سبايدر مان 4، يا اما هيظهر بدور الفيلن عادي بتاع فينوم او ممكن يظهر خلال مثلا بوست كريت سين او كتلميح سريع على انه دلوقتي هو انتقل لعالم الام سي يو. وبرضو عندنا من ضمن التسريبات الاخيره الموثوقه ان احنا بالفعل هيبقى في تمهيد رسمي لشخصيه نل في خلال الفيلم. ولكن الازمه زي ما سبق واتكلمت قبل كده على انهم ازاي هيقدموه من ناحيه ومن الناحيه التانية ده يعتبر هو اخر جزء. لو انت كده هتقدم لي شخصيه كبيره جدا زي شخصيه سانوس مثلا ولكن ملهاش لازمه، الا بقى لو هما هيربطوه بعالم الام سي يو ده هيبقى حوار تاني. وفي تسريب كده اخيره عايز اتكلم عليه برضو عشان هو ممكن يحصل، لان برضو انا اتكلمت عليه من زمان. طبعا اللي متابع القناه هنا من زمان فاكيد هو شاف الفيديوهات بتاعت فينوم الاخيره اللي انا نزلتها، كانت اغلبيه الفيديوهات كنت بتكلم فيها عن تسريبات بتاكد ان اندرو جارفيلد بالفعل هيظهر في خلال فينوم 3 او فينوم ذا لاست دانس، وده لان فينوم مش هيقدر على الفيلنز لوحده. الفكره دلوقتي عندنا ان احنا بعد ما فهمنا القصه هتبقى بتتكلم على ايه بالظبط وازاي ان هم هيقدموا بيتر باركر، وهيبقى بيتر باركر ده فينوم لازم ان هو يحميه عشان ما يموتش. الفكره هنا لما تيجي عشان تبص لها من ناحيه المالتي فيرس، لان ده يعتبر هو الترند اللي احنا موجودين فيه حاليا، كل الافلام اللي عماله بتنزل بتخص المالتي فيرس. الكلام ده فعلا هو نوعا ما منطقي وممكن فعلا ياكد لك انه اندرو جارفيلد هيظهر جوه الفيلم. لو هتيجي تقول لي ان احنا مشوفناش صور ليه من اماكن التصوير او اي حاجه من الحاجات دي، اقول لك ان هو ده نفس برضه اللي حصل ساعه سبايدر مان نو واي هوم، فبلاش ان احنا نتكلم بطريقه سلبيه. يعني اكيد اذا كانوا يصوروا مشاهد فممكن يصوروها في اي مثلا استوديو او اي حاجه من الحاجات دي وما تتسربش. وانت كده كده اساسا عندك فيلم فينوم 3 ما فيش اي حاجه اتسربت من اماكن التصوير بتاعته غير بس الكام صوره الصغيرين اللي انا سبق وعرضتهم عليكم قبل كده، لكن غير كده ما نعرفش اي حاجه عن بقيه الفيلم. خلونا نقول مثلا انه اندرو جارفيلد هو صور المشاهد بتاعته للاحداث بتاعه الفيلم. اذا كان هيظهر فممكن يظهر زي ما التسريب هنا ما بيقول ان هو بالفعل هيساعد فينوم، وده لانه هو مرجعش للكون بتاعه بعد احداث سبايدر مان نو واي هوم. وبالتالي ده كده بيأكد التصريحات بتاعه شركه سوني والرؤساء بتوعها اللي كل شويه عمالين بيقولوها، واللي هي كانت بتنص على ان فيلم فينوم 3 او فينوم ذا لاست دانس هو يعتبر اكبر الاعمال اللي هم شغالين عليها، والفيلم هيكون مليان مفاجآت بالنسبه للجمهور. وانا الصراحه يعني شايف ان هم حتى كمان لو هم الناس طرشه ما بتسمعش الكلام اللي عمال بيتقال من الفانز، فعلى الاقل المفروض يظهروا لك سبايدر مان يكون بيساعد فينوم، لان اكيد هو مش لوحده يعني اللي هيعرف يشيل الفيلم كله
زي الجزء التاني برضه. وبس كده يكون الفيديو النهارده خلص. لو عجبك الفيديو حط لايك على الفيديو وانزل اشترك في القناه لو انت لسه مشتركتش، وبيس.